بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وقليل من عبادي الشكور ثم الصلاة والسلام على من أرسل إلينا ليخرجنا من الظلمات إلى النور وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث من القبور ودي نور استوديو تكتاتج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مع القرآن رمضان كقرآن يالن يتنياو سفرين يالن وزاري قرآن است الله قالت أجو سوج نحن على 4 أصناف مع القرآن 3 درجات جالو عندنا الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به إن الزام صافي ستناتشو يتلونه حق تلاوته يعني باززو تازو ككلكلو تكلكلو بالقرآن حقون يملوت معنى القرآن حق يعني لنبب بيتشا سايون قرآن للتقبر مسلونا معناتنا فلتنياو فقرؤوا ما تيسر من القرآن يا قر الله تنقروا ما تيسر من القرآن فقرؤوا ما تيسر منه كقرآن يا قر الله تنقرون يا إنيوش الله يا قر الله تنقروا كقرآن بولتنيا درجة سوستنياو وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أهل المستمعين إنيوش يسمع القرآن سيقرأ يسمونه وأنصتون يا الله سبحانه وتعالى قرآن سيقرأ سموت أدامتوت لعلكم ترحمون الله رحمة تاغنيو زندنو إنيوش يسمع القرآن سيقرأ مقرأة يجلو يسمع لنو سوستانيا أراتنيو دمو الله تعالى وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا يا رب بلو رسول صلى الله عليه وسلم كسي كفتو تناجو إنيوچو إنين قرآن كو تتوهيدوال يعني بسو أي تكزون كقرآن ألفو هيدوال تتوهيدوال بلو رسول صلى الله عليه وسلم كسي كفتو باچو ننيا أرات إنيوچو من الله تعالى الناس وندموج لذي رمضان قرآن سنكرا نبرا سو የትኛው ሌቭል ነን ወዴት ነው አፕዴት የምናደርገው ከተከተለ ከሳሚዎቹ ወደ ከቃሪው ደግሞ ሐቅ ትላወቲ ከሚሰጡት ለመሆን ምክንያቱም ረመዳን የኮርስ ወር ነው ወንድሞች አንድ ወር ብቻ ቀርተን 11 ወር ሊቀመጥ ሳይሆን አንድ ወር ውስጥ በወሰነው ኮርስ 11 ወሩም በቀጣይነትና በተሻለ ሁኔታ ሊሆን ነው ስለዚህ ረመዳን مع القرآن جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته